لا اليوم احسن بكثير. الف الحمد لله على السلامة. الحمد لله على سلامتك يا بيه. لك الله يخليني اياكم، الله يسلم لي اياكم. الحمد لله. لا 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 تمام تمام. نادي اسعيك ليك. لوين؟ اسعيني شوي. ما بصير تتحرك. لك بعدي بقى شو بصير ما بصير. يا ابو عصام بقول لكم شو وين بدك تروح؟ وين بدك تروح؟ لك ليك الحمد لله. خلاص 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 وكل والله. شوفي شو حوقف لحالي. ها يلا الله يقويك. خلاص لا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تعالوا لكم تعالوا. شوفتك ما بصير، لازم ترجع. لك ليك ما بدي شيء خلاص بقى وكل والله. ليك ليك الحمد لله والله تمام تمام. ايه الف الحمد لله. ايه عدو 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 عدو. الله لا يحرمني منكم. الله ما يحرمنا منك. تسلم لي هالقعده ما احلاها. الله يديمك فوق راسنا. يا سلام. شو يعني هلا انت صرت منيح؟ على كيفك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. قوم اعملوا لنا ابا بصي. شو هاد يا بي؟ ابا بصي. ابا بصي؟ بتعرفي تعمليها؟ ايه معلوم. قوام وقلي لنا بيض والسودا اللي جبتها كمان. على راسي. يلا يلا قوام، اشتقنا للعشاء من تحدياتك يا دلال.